ابو عبد الله لما جاءه الشمر، عادة، تقليد، قول الشارع. اي شارع؟ شارع الالحاد او شارع الاسلامي او شارع النصراني او شارع الصابي او شارع اليهودي، يقول لك دافع عن نفسك قانونا. هذا قانون في كل الدول، مو صح؟ ابو عبد الله اجاله الشمر، تقول الزانق ويا الشمر. عندما ابو عبد الله لما طرح على الارض ما الزانق ويا الشمر، ما ظل يدافع به، راح يذبحه، ظل يرافس به، لا لا لا، ما ظل يدافع. سوى عقلا وقانونا، مو يدافع، يدافع. زين، باوع للشمر؟ ما باوع للشمر. تعلموا، تعلموا التوحيد الحقيقي، مو توحيد ابن تيميه. تعالوا اهل التوحيد، ترى انتم اهل التوحيد بس ما عندكم توحيد. ترى التوحيد هم سلام الله عليهم، ترى هم اهل التوحيد. شو يسوي الحسين؟ يا راح يوصف لك الكلام، مو علاء ولا ناعي ولا معمم، راح يوصفها لك الامام المعصوم. شو يقول المعصوم؟ يقول: وهويت يا جدي صريعا، طح تطأك الخيول بحوافرها. سوى بعد الشمر، مجيء الشمر موضوعنا، والشمر متكئا على صدرك. شو يسوي الحسين؟ هنا موضوعنا. تدير طرفا خفيا، هذا الطرف الخفي، يريد بس يباوع على مود لا يحس به المقابل، يعني هيك طايح بس عين هيك يباوع. الله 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 الله. تدير طرفا خفيا الى رحلك وخيامك. شو يقول الحسين؟ تعالوا نقذوني، الشمر ابتعد. شو يجاوب؟ الحمد لله على ما اعطيت حمدا غير منقطع، لا اله الا انت رب الملائكة المقربين. يا اخي اقول لك هو هيك توحيد؟ بالله عليكم، بالله عليكم، اكو هيك توحيد لله؟ في احرج الحالات يا اخي، قاعد تتحسس بيها لو لا؟ في احرج الحالات ما منازع الشمر، ما يسولف ويا الشمر، يباوع للخيام ويذكر الله تبارك وتعالى. اخوان، ترى صعبه، صعبة عمي، صعبة صعبة. ترى 18 واحد من اهل بيتك قدامك مضرجين بالدماء، 18 واحد، علي الاكبر، القاسم، كذا كذا كذا، ها 18 واحد من اهل بيته. شوف القوة الإيمانية اللي عند سيد الشهداء. والله العظيم إن كربلاء موسوعة المصائب الإلهية.